بسم الله شيخ ما شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا ما شاء الله. تكبير تكبير. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى. ووجدك الله في صوتك. أحسنت يا شيخ أحسنت. فأما اليتيم فلا تقهر وأما بسم الله الرحمن فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
شاء الله الله بارك فيك. بسم الله إن شاء الله